ومعانا الفيديو الثاني الشيف محمود اللي منورنا. اهلا بيك يا شيف، صديقنا الصامت. اهلا بحضرتك. النهارده الشيف محمود هنختار من الكومنتات حد يقول لنا هنطبخ النهارده. جاهز معانا؟ استاذ نادر زكي طلب معانا كباب حله. يا شيف هنطلبه منين؟ من ابلكيشن الدهان. هات مكعبات كندوز خلفي. ما هي دي. احنا هنعمل بقى الكباب الحله دوت، وهنعمل جنب منه رز ابيض. يلا اطلب لنا من الدهان كندوز. وصل يا شيف محمود. يلا ورينا الشيف اللحمه يا شيف بتاعت الدهان. اهي اتفضل شوفها. دي اللحمه الحمراء بتاعتنا يا شيف. هتعمل لنا جنبها ايه؟ دي هنعملها لك جنبها الرز الابيض. طب اتفضل يا شيف. يلا السمنه بتاعتنا كده. هنزل لك اللحمه كده. قبل ما تنزل باللحمه انا هبعد عشان البدله. انت رايح فين؟ الزيت جه عليك ولا ايه؟ انت بتتكلم لو انت بتتكلم كنت سمعتك. قول لنا يا شيف انت كده بتعمل ايه؟ احنا كده بنديها تحميره بسيطه بس كده على الجنبين. احنا كده يا شيف بنتفرج عليك انا وهو من بعيد لبعيد ومش عارفين انت بتعمل ايه. التحميره دي كده بتدي اللحمه نكهه جميله جدا، تاخد لون كده جميل. انا شايف شكل اللحمه جميل قوي. ايوه انت شامم الريحه كمان. الريحه هتخليه يتكلم، والله هتخليه يتكلم. بص وبعدين احنا هنسيبها تحمر معانا بس شويه كده، وبعد كده نجيب البصل كده عليها، نقلبها كده مع البصل، نسيبها لحد ما تدبل خالص. انا عايزك تمسك الطاسه كده وتهزها شويه معانا كده. ده الشيف محمود اللي بيعمل لنا الاكل يعني. سنه فلفل بسيطه، فلفل الوان. ايوه يلا اشتغل معانا بقى، قلب بقى كده. وبعدين استنى الشيف محمود بقى، خليه يشتغل بقى معانا بقى. انا عاوز سنه الميه بس عشان احطها، اللي هي تاخد سنه ميه. سنه ميه ولا شويه ميه؟ بس كده كباب حله بيتبل بيها يا شيف. الفلفل الاسمر، الكمون، البهارات، سن الكزبره، قصه طيب. يلا واخر حاجه طبعا الملح دي يا شيف. ايوه خليك تقلب كده لغايه ما اقول لك احنا هنعمل ايه. تمام؟ بعد كده نعمل ايه؟ اخر خطوه معانا نغطيها كده بس، هنسيبها لما تستوي مع بعضيها خالص. بس كده؟ بس كده يا شيف محمود الله ينور عليك. عايزك توريني بقى كده اللحمه من تحت كده بالصوص. اوريك اللحمه بالصوص من تحت كده. اتفرج على الدخان بس كده. سلام يا شيف، ريحه البصل جامده قوي. الصوص ده ريحته جميله وطعمه خطير. ده طبعا لو اتحط على الرز بقى في حاجه ثانيه خالص. الرز بيبقى حاجه ثانيه خالص. عملت الرز يا شيف؟ عملت الرز. عملت السلطه يا شيف؟ وعملت السلطه. وريهم لي كده. اتفرج على الرز والسلطه. دي اسهل واسرع طريقه يا شيف محمود. اللحمه بتاع الدهان بتاعتنا طبعا طريقه سريعه جدا وسهله جدا وبتبقى طعمها حلو. انا عايز اقول لك على حاجه، انت نورتني وانت شرف ليا ان انت طلعت معايا النهارده. وتيجي نسال المتابعين بتاعتنا بقى سؤال. لا احنا مش هنسالهم سؤال، احنا هنعمل لهم مسابقه. نعمل مسابقه؟ ايوه. طب يلا اقولها انا. قولها انت اتفضل. اللي هيعرف سعر اللحمه الامامي والخلفي من ابلكيشن الدهان هعزمه على الغدا معايا. محمود الدهان ايه؟ واحد بس. سلم عليا انا كمان. هات بوسه يا محمود بقى. حبيبي يا عم.